بالنسبة دونك على مستوى حراسة مرمى باش يكون موجود دحمان، بن سعيد، لؤي بن فرحاتي. على الجهة اليمنى باش يكون نفاتي، باش يكون يان فاليري، براون، طالبي، غرام، مرياح. باش يكون علي العابدي موجود معنا، وان شاء الله نتمكنوا باسترجاع اللاعب هذايا. باش يكون معنا بن حميده ومرتضى بن وناس. على مستوى وسط الميدان باش يكون موجود فرجاني ساسي، باش يكون موجود حنبال المجبري، عيسى العيدوني. عدينا الوسط ترى. دونك عيدوني، فرجاني، اسماعيل الغربي اللاعب هذا معناتها زاد كذلك نستبشر قدوم المنتخب الوطني. فراس بالعربي باش يكون برمضان، وباش يكون اول مره زاد كذلك اول مره معايا انا معناتها حاج محمود. بالنسبه للهجوم باش يكون العيوني موجود، باش يكون سليتي، شواط ومستوري، باش يكون عاشوري، تونكتي وسعد. هذا ما يخص القائمتي. تفضلوا سيدي. صباح الخير كوتش. دونك سؤالين، سؤال على كاس العرب والمبارتين اللي حكيت عليهم ضد مصر باليو 23 واللي باش تكون النواة تاع المنتخب اللي باش يشارك كاس العرب. سؤال كاس العرب، هل حددتوا نوعية المشاركة وهل باش تكون فريق اللي حكيت عليهم مطعم ببعض اللاعبين الناشطين في الدوريات العربية، وربما باش تكون وكيف باش تتعاملوا معاه على مستوى الاعداد كاس افريقيا؟ هل باش تكون مرحله اعداديه ام باش تاخذوا كوتش المسابقه من اجل المضي بعيدا والتتويج بها؟ واليوم اكدت لنا انك باش تكون على راس الاطار الفني اللي باش يقود المنتخب في قطر ان شاء الله. ان شاء الله. بالنسبه للمسابقه نتاع كاس العرب باش نشاركوا فريق اللي لاعبين اللي ينشطوا لبرا، كذلك معناتها ثم بعض البطولات على غرار روسيا، ممكن اوكرانيا، ممكن النرويج. البطولات تتوقف معناتها ممكن في شهر 11. ثم امكانيه كبيره اللي باش يكونوا موجودين معنا. باش نحاولوا في بعض المراكز اذا لقينا ثم خلل استقطاب معناتها بعض اللاعبين بالتفاهم مع انديتهم، كان الزم حتى كان ثم بوسيبيليتي باش نخليو بعض الاماكن الشاغره في القائمه، على خاطر الاتحاد الدولي يسمح لنا معناتها باش نجيبوا لاعبين نهار 8/12. دونك ثم امكانيه نجموا نجيبوا البعض ممكن قبل 8، وممكن نخليو بعض المراكز اذا كان شفنا ضروره باش نستقبلوا بعض اللاعبين بعد 8/12 باش يكونوا نحاولوا ضمهم للمنتخب والاستعانه بهم. بالنسبه للتحضيرات باش تكون متوازيه، باش يكون البقيه نتاع اللاعبين اللي هما ينشطوا لبرا معظمهم واللي ماهوش بالامكان استقطابهم باش يجيو ان شاء الله معناتها ابارتير من نهار 8/12 باش يكون ثم القطر، باش يكون حتى الفندق باش يكون فندق ثاني، برمجة على مستوى التدريبات، برمجة على المستوى المباراة الودية، باش نحاولوا معناتها ان شاء الله نوفقوا معناتها بين البطولتين هذوما. الهدف للمشاركة ليس للمشاركة، الهدف هو احنا كنا فيس شامبيون في الدورة اللي فاتت، ان شاء الله ربي يكرمنا وان شاء الله معناتها نحققوا البطولة هذه. المعسكر التحضيري بتاع المنتخب قبل كانش يكون في الدوحة في قطر مع التحاق اللاعبين الناشئين في اوروبا، هذا هو. يكون في قطر.
كنتش لاحظنا في القائمة، خاصة القائمة الأولانية، الاعتماد بكثافة كبيرة على اللاعبين التونسيين اللي ينشطوا في خارج حدود الوطن. فهل هذا يعني أن البطولة المحلية ما فيهاش لاعبين ولا ما عادش تستقطب الاهتمام؟ السؤال الثاني، قلت أنت باش تكون على رأس الإطار الفني في كأس العرب، ونحن نعرف وقتها ليكيب ناسيونال اون بلان بريباراسيون معناها الكان. هل تعتقد أنك توفق بين هذا وهذا؟ شكرا. البرمجه تكون معناتها منظمه باش نحضروها كما يلزم، ماهوش حاجه سهله، لكن باش يكون ثم اطار فني موسع شويه، وباش يكون تحت اشرافنا معناتها غادي في الدوحه سور بلاس، ثم الترانات ثم ظروف اللي تنجم تخدم معناتها وتنجم ان شاء الله توافق بين الزوز. بالنسبه للقائمه، انا كي جيت معناتها ممكن استدعيت العديد من اللاعبين معناتها اللي ينتميوا للبطوله الوطنيه، وحاولنا باش نشوفوا الباب ما تسكرش للناس المتالقه، والناس كي تجي ليكيب ناسيونال تحس اللي كونه تعطي اضافه. المباراه نتاع المغرب الاخيره معناتها شخصيا ما نقولكش اللي كوني اعطتني حاجه، معناتها انا عارف اللي كونه باش نلعبوا في مستوى عالي يلزمنا نوعيه ثانيه من اللاعبين. احنا ديما نحكيو اللي كونه اذا كان نحبوا نتعداو الان بالي سيبيريور معناتها مع المنتخب، يلزم ثم العديد من المراكز يلزم يقع تدعيمها. اذا كان ثم ملاعبي في تونس معناتها وفي البطوله التونسيه تألق يا حبذا وتألق مع المنتخب يا حبذا، لكن شفت اللي كانوا في الفترة الأخيرة معناتها وخصوصا المباراة نتاع المغرب مازلنا بعاد. إذا كان نحبوا نطمحوا على مستوى أفريقيا وعلى مستوى كأس العالم، نكونوا معناتها في مستوى أرقى وفي مستوى أفضل. شفنا النسق، شفنا على المستوى المهارات الفردية، على المستوى المهارات الجماعية، هذه أشياء اللي اوكي تنجم نحكيو على القليب ونحكيو على الموتيفاسيون وعلى الروح وعلى الاشياء هذه الكل معناتها كي تجي اللاعب كي يجي المنتخب من المفروض هذوما معناتها اساسيات ومتوفرين، لكن باش تلعب في ان بالي سيبيريور وتعطي معناتها مستوى ونجموا ننافسوا المنتخبات. خلينا نحكيو على الافريقيه على خاطر كاس افريقيا هي الاقرب. تشوفوا في اللاعبين نتاع المنتخبات الثانيه معناتها معظمهم يلعبوا في بطولات على مستوى عالي، فما بعض اللاعبين اللي تنافس حتى على الكره الذهبيه. دونك احنا شفنا اللي كونوا معناتها بعض اللاعبين اللي ينشطوا لبرا ماهوش ان كارت بلانش ولا ماهوش ان فافور، لكن نعرف اللي كونوا معناتها باش نكونوا في ان بالي سوبيريور لازمنا لاعبين نوعيه نتاع لاعبين ونسق يلعبوا فيه اللاعبيه اللي يكونوا في المنتخب.